سؤالك حلو جدا. العطور العربية بتفرق عن عطور ايفون واوريفلام اولا في الحجم انها بتبقى اكبر، ثانيا في السعر انها بتبقى في نفس الرينج وفي نفس الوقت بتديكي كمية اكبر، والاداء بتاعها بيبقى اقوى. ثالثا وده الاهم او رابعا بقى، هو فكرة المحاكاة انها بتبقى نازلة بشكل صريح، هي شبه العطر ده بيبقى متسوق لها كويس جدا. وفي كمان حاجة ممكن كتير ما بياخدوش بالهم منها، ان العطور العربية بيبقى فيها حتة صناعية كبيرة وده اللي بيخلي ادائها عالي. اما فكرة البخور فلا، هي مش كل العطور العربية ريحتها بخور ولا ريحتها عربي تقيلة ولا شرقي ولا الكلام ده. في حاجات كتير ريحتها ممكن تكون انثوي زي الحاجات اللي انا دايما برشحها، وده اصلا ذوقي في العطور. لو تابعتي مفضلاتي دايما هتلاقيني بتكلم عن افضل واكتر العطور انثوية في العطور العربية والاماراتية. اهم بقى نقطة وهي فكرة ان هي فيها تشابه، قطعا فيها تشابه من ايفون واوريفلام. يعني مثلا لو بتحبي عطر زي انفينيتي هتلاقي نفسك تلقائي بتحبي اميرة العرب بسهولة.